ورحمة الله. كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كيف شفتوا معايا في الصور غادي نحضروا لواحد الكاب كيك كيجي غزال وزوين، وتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. اذا غادي نبداو في المقادير. غادي نحتاجوا 3 sachets ديال الخميره، غنحتاجوا ال vanille sachet، 3 ديال البيضات، كاس ديال الزيت قياس ديال العنبه، كاس سنيده، كاس ديال الحليب، شوية ديال الكاكاو مر، كنحتاجوا شوية البرقوق مقطع وشوية الزبيب وشوية المشماش، عفوا مشات ليا شوية المشماش، 3 ديال البيضات، البيض ما يكونش في الثلاجة، غادي نطربوهم. دابا درنا الخميره والكاكاو، غنديروا الدقيق 2 كيسان حتى ل2 كيسان ونص بقياس الكاس ديال العنبه، كنغربلوهم هكا. نزيدو الكاس الثاني، ما غاديش نخويو كله، غير بشوية بشوية. قلنا 3 الخمارات بالساشيات الفاني، دابا درنا كاس ونص، غنطربو شوية تنشوفو. الشيشة ديال الملحة، هنايا زدت ليا 2 كيسان، دابا زدت الكاس الثالث ولكن ما غنخويش كله حتى نشوف. كيسان ونص ديال الدقيق، جوج كيسان ونص ديال الدقيق اللي زدت ليا دابا. حتى اللي ما عندوش لا batteur يدير به الماكينة ديال العصير حتى هي كطلع ولا بيدو ماشي مشكل. دابا بعد ما كملنا التطراب ديالنا، هاد الفواكه الجافه كنديروها لهاد البرقوق والزبيب وداكشي، تنديروه حتى كنخلطوا الكيك ديالنا. ما كنديروش ديك الساعه حتى نخلطو ونبغيو نخويو فيه بحال هاد الطريقه هكا. دابا بسم الله غادي نبداو نعمرو هاد الكويعطات هكا، وكنستمروا ما نعمروهمش بزاف حيت كيطلعوا مازال غيفيضوا شويه. كنستمروا حتى نكملوا. انا دابا غادي ندخلها دابا الفران يكون مسخن، ونقصوا العافيه شويه ونخليوها حتى تطيب ان شاء الله، ونتلاقاو من بعد. هنايا غادي ندوزو باش نصايبو السقوه ديال هاد الكيك ديالنا. غنحتاجو كاس ديال الحليب، كناخذوا 4 مغارف حتى 5 ديال الكاكاو. اللي بغى يدير المر يديرو، واللي بغى يدير هاد الحلو يديرو، ماشي مشكل. ولا اللي بغى ينسم بالقهوه نسكافي سريع الذوبان. غادي ندوزو باش نديروه فوق البوطه حتى يغلي، تيطيب لينا داك الحليب وندمج لينا الخليط ان شاء الله. وغادي نزيد عليه الشوكولاط وغادي نشوفوا معايا التتمه ان شاء الله. بعد ما بدا يغلي لينا الخليط الحليب مع الكاكاو، غنديروا 5 القطع ديال الشوكولاط. ونحركو حتى يذوب لينا داك الشوكولاط، ونحيدو الكاسرون من فوق البوطه. هذا هو الخليط ديالنا بعد ما كيغلي لينا الحليب مع الكاكاو ونديرو عليه الشوكولاط، كيتقال هكا كيعقد، كيولي ريحته زوينه غزاله طالعه. ما كنديروا لا سكر لا والو، الا درنا الكاكاو المر عفوا كنديروا السكر حيت هو تتبقى لينا في المروره. اما هذا راه كنستمروا هكا حتى نكملوا، وعاد نشوفوا التزيين ان شاء الله. كنتمنى هاد الكاب كيك ينال الاعجاب ديالكم، ولا نال الاعجاب ديالكم ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه باش توصلوا كل جديد ان شاء الله، وتخليوا التعاليق ديالكم الزوينه بحالكم. انا غادي نقطع معكم وحده ان شاء الله باش تشوفوا القوام ديالها. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي مهاويه وداك المكونات اللي فيها غزاله وزوينه. صراحه الا جربتوه غادي توليو هو المعتمد عندكم، كيجي زوين وواحد le goût غزال ما نقولش لكم. كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى لكم السعاده.